يعني الموضوع مرتبط بحديث النفس. انت بتحدث نفسك بايه؟ بتقول لنفسك ايه؟ بتقول لنفسك لا ده انا مسكين، ده انا فقير، ده انا غلبان، ده انا ما عنديش، ده انا ما اعرفش، ده انا ما اتعلمتش، ده انا ما جابوليش، ده انا ما بيحبونيش، ده انا انت بتقول لنفسك ايه؟ اللي انت بتقوله لنفسك هو اللي هينعكس على حياتك. فانت ما تقولش انا ما اقدرش او انا ما اعرفش، لا انت مش عايز. لو قلت انا هحاول، انا هقدر، انا هعرف، هتعرف وهتقدر. في حاجات بسيطة بقى ممكن تعملها علشان تغير نمط الحياة. اللي بيشتكي ده واللي عايش دور الضحية عمره ما هيكون لا قائد، عمره ما هيكون منتج. فإذا أنت أنتجت، يعني بقى عندك حاجة بتعملها تنتج بيها، عمرك ما هتكون ضحية. لازم تلاقي حاجة تعملها، لازم تلاقي حاجة تخرج منك إنتاج. أتليست في كان عندي حالة يعني، فقلت لها اعملي لنفسك 10 دقايق كل يوم تتمشي في البيت او حوالين البيت، تنزلي سلم العمارة وتطلعيه، بس كل يوم تلتزمي بالموضوع ده. قالت لي يا سلام، هو ده اللي هيطلعني من دور الضحية؟ ايوه. ما تستقليش باي روتين جديد تعمليه في حياتك، لان ده فعلا هيكسر نمط الحياة اللي انت عايشاه